صباح الخير، عاملين ايه؟ النهاردة هنعمل مع بعض الخبز الانجليزي او الانجليش مافن، ويمكن هو معروف عندنا اكتر ان اسمه ماك مافن، وده لاننا دايما بناكله في منيو الفطار بتاع ماكدونالد. في فيديو النهاردة هنعمله بطريقة سهلة وبسيطة، وهنتعلم كمان ازاي نقدمه باكتر من طريقة، مش زي ماكدونالد بس لو دي اول مرة تشوفونا انزلوا دلوقتي اشتركوا في القناة، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا له لايك. يلا بينا نبدأ ونشوف هنعملها ازاي مع بعض. اول حاجه هنبدا بمقادير العجينه. انا هنا عندي ربع كوبايه من الميه الدافيه، هحط عليها معلقه كبيره من الخميره الفوريه، وهحط كمان معلقه كبيره من السكر الابيض. هقلبهم كويس واتاكد ان السكر داب في الميه، لان ده اللي هيخلي الخميره بتاعتي تتفاعل وتنشط بسرعه. هشيلهم على جنب وهبدا في تجهيز باقي المكونات. عندي هنا 4 كوبايات ونص دقيق متعدد الاستعمالات، حوالي 450 جرام، وممكن كمان استعمل الدقيق المخصص للمخبوزات. المقادير كلها هسيبها تحت الفيديو في صندوق الوصف. هضيف عليه معلقة صغيرة من الملح حوالي 5 جرام، وهضيف كمان 1.5 كوباية من الحليب الدافي، واتأكد ان درجة حرارة اللبن مش عالية زيادة علشان ما تموتش الخميرة. ودلوقتي هضيف عليها الخميرة. انا خلاص اتأكدت انها سليمة وبدأت تتفاعل وفي كمية فقاعات كبيرة في الكوباية. هديهم كده تقليبة سريعة، ودلوقتي هحط عليهم الزبدة. انا عندي هنا 2 معلقة كبار من الزبدة، مسخناهم في الميكروويف 20 ثانية، يعني مش عايزاها سايلة خالص ومش عايزاها جامدة من التلاجة. خلاص كده دي كل مكونات العجينة بتاعتي. هبدأ دلوقتي اخلطهم بالمعلقة، ولما تتشكل عجينة هعجنها بايدي. انا ممكن استعمل العجان الكهرباء، لكن هي الكمية مش مستاهلة، يعني ممكن نعجنها بايدنا بسهولة عادي. في المرحلة دي خلاص انا ممكن اعجن بايدي. مدة العجن تقريبا بتكون 10 دقايق. لازم اتأكد ان العجينة بتاعتي اتخدمت كويس واتعجنت كويس جدا، ده اللي هيخليها هشة وطرية. لان دايما المخبوزات لما اعجنها كويس ده بيزود نسبة الجلوتين فيها، وده اللي هيخليها طرية وهشة لما تتخبز، سواء هنخبزها في الفرن او على النار المباشرة زي ما هنعمل دلوقتي. خلاص كده انا العجينة بتاعتي جاهزة. هسيبها في بولة دهناها بطبقة بسيطة من الزيت، وهسيبها تخمر تقريبا لمدة ساعة. انا دلوقتي غطيتها بستريتش، وهغطيها كمان بفوطة لان الخميرة بتنشط اكتر في الاماكن الضلمة. انا هنا خلاص العجينة بتاعتي خمرت للمرة الاولى، وده شكلها. هنزل منها الهواء وهعجنها عجنة سريعة، مش زي اول مرة. دايما المخبوزات كل ما اتعجنت اكتر واتخمرت لاكتر من مرة بتكون طرية وهشة اكتر. خلاص هو ده شكلها. هبدأ دلوقتي اني اقطعهم. انا عشان اضمن ان القطع تكون متساوية، اول حاجة هقسم العجينة دي نصين، وابدأ اقسم كل جزء منهم لقطع متساوية. ولو حابين ان القطع كلها تكون بنفس المقاس، احنا ممكن نوزنهم. كل قطعة تقريبا هتكون 65 جرام. انا بصراحة بحب الميزان، لان ده بيضمن لي ان كل القطع قد بعض وهتاخد سوا واحد ولون واحد. هنلم العجينة بالشكل ده ونكورها كده. بصوا ده شكلها، هو ده الشكل اللي احنا محتاجينه. هنعمل قطعة كمان، يعني زي ما قلت لكم الوزن يكون 65، ممكن يكون 60، ممكن يكون 70، زي ما تحبوا. انا هخلص الكمية بتاعتي كلها وهرجع لكم. انا خلصت الكمية بتاعتي كلها، ده شكلها. كمية الدقيق دي عملت لي 13 قطعة بالظبط. وزن القطعة تقريبا من 65 ل 70 جرام. دلوقتي انا هدهنها بطبقة خفيفة من الزيت، والخطوة دي بتضمن لي ان العجينة بتاعتي تفضل طرية. انا هنا خلاص دهنتهم كلهم. هغطيها دلوقتي بطبقة من الاسترتش وهسيبها تخمر للمرة التانية. بس المرة دي مش هتاخد وقت طويل زي اول مرة، هتاخد تقريبا نص ساعة بس. خلاص ده شكلها بعد ما خمرت. بصوا قد ايه شكلها منتفخ، حجمها اتضاعف تقريبا. دلوقتي الخطوة دي من اكتر الحاجات اللي بتميز خبز المافن عن اي نوع خبز تاني. اللي عندي ده دقيق سيمولينا، وممكن استعمل مكانه دقيق الذرة الاصفر، وهو ده اللي هيدي للمافن بتاعي الطبقة المقرمشة المميزة بتاعته. هتك عليه كده بظهر ايدي علشان ابططه شوية، لاني مش عايزاه منتفخ زي خبز البرجر. هوريكم واحدة تانية كمان علشان تعرفوا انا قصدي ايه. هحطها وهتك عليها بظهر ايدي. بس هو ده كده الشكل اللي انا عايزاه، بشويش طبعا علشان الهواء ما يخرجش منها.
هخلص كل كمية المافن بتاعتي هنقلها على طبقة الدقيق دي او طبقة السيمولينا دي. انا هنا خلاص نقلتهم، والمرة دي لازم احافظ على المسافات بينهم علشان ما يلمسوش بعض لما يتخمروا المرة الاخيرة. هغطيهم بفوطة وهسيبهم على ما هبدأ اسخن الطاسة اللي هسويهم فيها. انا هنا عندي طاسة حطاها على درجة حرارة متوسطة لهادية، هدهنها بطبقة خفيفة من الزيت وهبدأ احط فيها وحدات المافن بتاعي. طبعا لازم اشيله بشويش جدا علشان الهواء اللي فيه ما يخرجش واثار صوابعي ما تبقاش على المافن فشكله يبوظ. بصوا شكلها منتفخ ومظبوط ازاي. بحطها بالراحة، وكمان مملاش الصينية قوي علشان وانا بقلبه اخد راحتي. خفيف جدا يا جماعة، انا حاسة اني شايلة هوا في ايدي. انا هحط 4 بس مش اكتر من كده. ودلوقتي هرش عليه مية رشتين 2 بس كده بالبخاخة، مية عادية جدا. وده السر اللي هيضمن لي ان المافن بتاعي يفضل طري ويستوي مظبوط. انا لازم اغطي الصينية بتاعتي باي غطا عندي علشان اضمن انها تستوي كويس. بصوا ده شكلها تقريبا بعد 5 دقايق من الوقت. هبدأ دلوقتي اني اقلبها واشوف كده من تحت اخبارها ايه. بصوا اللون تحفة، هو ده اللون اللي انا عايزاه بالظبط. هقلب كل الكمية بتاعتي بشويش جدا علشان ما بوظش شكلها، لان هي لسه من فوق ما استوتش كويس. بصوا شكلها حلو ازاي، وكلها واخدة نفس درجة اللون. ده دليل ان حجمها كله واحد ودرجة الحرارة بتاعتي مظبوطة، لا هي عالية قوي ولا هي واطية قوي. دلوقتي هغطيه تاني وهسيبها تكمل سوا، هتاخد تقريبا كمان 4 دقايق. دلوقتي خلاص اعتقد انها جاهزة. هنقلبها كده ونشوف. درجة اللون دي تحفة، انا شايلة هوا في ايدي، ده دليل انها استوت مظبوط. الريحة طبعا رائعة. خلاص كده بصوا كلهم اخدين نفس درجة السوا ونفس اللون. هي دي النتيجة اللي انا عايزاها، انجليش مافن مثالي. بعد كل دور لازم ادهن الطاسة بتاعتي بطبقة خفيفة من الزيت. ودلوقتي هحط الكمية التانية من المافن وهفضل اعمل كده وهدهن بين كل دور والتاني طبقة خفيفة من الزيت لحد الكمية بتاعتي ما تخلص كلها. وطبعا منساش اني ارش رشتين من المية واغطي الصينية كويس. انا كده خلاص خبزت كمية المافن بتاعتي كلها. طبعا مش محتاجة اقول لكم هي قد ايه تحفة، شكلها كفاية. الريحة عندي خطيرة جدا، مستوية مظبوط من كل جنب، لونها ذهبي وجميل. هنشوف دلوقتي هنعمل فيها ايه مع بعض. اول طريقة هقدم بيها المافن بتاعي اني هعمله ميني بيتزا، وده اني هفتحه كده بالشوكة. هو المافن بيتفتح بطريقة مختلفة شوية، وده لان عايزين السطح بتاعه يكون خشن فيقدر يشيل كمية اكتر من الحشو او من الزبدة او من الطبقة اللي هنحطها عليه. بصوا زي ما انتم شايفين كده لحد ما اوصل للنهاية، وساعتها يتفتح معايا بكل سهولة. بصوا ده شكله لما فتحته من جوه، السوا بتاعه مظبوط جدا. هحطه على صينية عليها ورقة زبدة. انا النهاردة هستعمل صوص البيتزا، ده صوص بيتزا جاهز، ممكن كمان استعمل اي صوص احبه. هحط عليه كمان جبنة موتزاريلا او اي نوع جبنة تاني انا افضله. وهحط كمان فلفل الوان. طبعا التوبنج بتاع البيتزا ده بيكون اختياري، يعني ممكن احط زيتون اسود، اي حاجة انا افضلها. كمان هحط عليه قطع من الهوت دوج. زي ما قلتلكوا التوبنج ده اختياري، ممكن احط اي حاجة انا بفضلها. شوية جبنة موتزاريلا كمان، دي بتبقى طريقة حلوة قوي لتقديم الانجليش مافن. كمان هنا عندي زعتر وزيت زيتون. عايزة اقول لكم ده من اكتر بقى الحاجات اللي انا بحبها، الزعتر وزيت الزيتون بيبقى حلو قوي مع المافن. هحط كمية مناسبة وهحط عليهم كمان جبنة، وممكن كمان احط طماطم شيري. جربوا يا جماعة الوصفة دي هتعجبكم جدا. انا كده هكمل الصينية اللي عندي كلها بنفس الطريقة، وزي ما قلت لكم تقدروا تستعملوا اي توبنج انتوا تفضلوه. هدخله تحت الشواية 5 دقايق يا دوب بس الجبنة بتاعتي تسيح. ودلوقتي هنعمل طريقة التقديم الاشهر وهو الماك مافن. عندي هنا في طاسة هدهنها طبقة بسيطة برضو من الزيت، وهسوي فيها البرجر بتاعي.
وكمان انا حابة اني احمص المافن بتاعي من جوه، فبفتحه زي ما فتحته كده المرة اللي فاتت، وهحطه كمان يتحمص في نفس الطاسة. انا البرجر بتاعي خلاص قرب يجهز، بقلبه كده الناحية التانية. ممكن كمان ازود الكمية اللي انا حطاها في الطاسة، احط مافن او احط البيض. انا ما كانش عندي رنج للبيض فجربت استعمل القطاعة دي، هنشوف هيبقى شكله ايه. هدهنها طبقة زيت خفيفة وهحط جواها البيض بتاعي. تمام كده ظبطت. هديله رشة ملح ورشة فلفل. تمام كده، انا الحاجة بتاعتي تقريبا جاهزة. هحط على البرجر شريحة من الجبنة الشيدر. خلاص كده هبدأ دلوقتي اكون الساندوتش بتاعي. هطلع العيش، هدهنه بطبقة خفيفة من اي جبنة قابلة للدهن. هطلع عليه بقى البرجر، وخلاص الجبنة ساحت عليه. ودلوقتي هحط عليه شرايح الطماطم والخس. هغطيه بالطبقة التانية من خبز المافن، وكده خلاص ماك مافن برجر بقى جاهز معايا. احلى من مافن والله يا جماعة. دلوقتي هعمل سندوتشات البيض بنفس الطريقة برضو. هطلع العيش بتاعي وهدهنه بطبقة من الجبنة القابلة للدهن، وهحط عليه البيض ده شكله. وكمان اقدر احط عليه اي نوع من اللحوم الباردة اللي احبها، يعني تركي او سلامي، روز بيف، اي نوع انا افضله. ودلوقتي احط عليه الطبقة التانية من خبز المافن، ودي كانت طريقة ماك مافن ماكدونالد. ودلوقتي هنقدمه بطريقة تانية. هفتح برضو الخبز بتاعي كده وهدهنه بطبقة من الجبنة القابلة للدهن. انا المرة دي هحول المافن بتاعي لكنابيه. الكنابيه ده نوع من المخبوزات الفرنسية، بتتقدم بأنواع مختلفة من الجبنة واللحوم الباردة وممكن كمان الأسماك. وعلى فكرة كنابيه يعني كنبة باللغة الفرنسية، يعني قطعة الخبز دي زي الكنبة، والتوبينج اللي عليها هم الأشخاص اللي قاعدين. هو تشبيه غريب بصراحة. خلاص كده هبدأ دلوقتي أزينها بقطع من اللحمة الباردة. بلفها كده على شكل وردة علشان تديها شكل جمالي. ممكن أستعمل نوع واحد وممكن أستعمل أكتر من نوع. أنا هنا مستعملة سلامي وتركي مدخن. كمان ممكن أحط لها قطع من الفجل الأحمر، بيديها قرمشة وطعم جميل قوي. طبعا أهم حاجة في نوع المقبلات دي إن يكون شكلها جميل ويفتح النفس، وهو ده المطلوب منها أصلا. هحط كمان قطع من الطماطم الشيري. زي ما قلنا ممكن ازينها باي حاجة انا احبها. هحط كمان فلفل اخضر او فلفل الوان بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ممكن كمان اديها عود من الشبت بيديها شكل جميل قوي. انا خلاص خلصتهم كلهم بنفس الطريقة. ودي البيتزا بتاعتي خرجت من الفرن، شكلها رائع. كمان ممكن احط على اللي بالزعتر ورق ريحان، طعمه حلو قوي وبيديها كمان شكل جميل. خلاص كده، لكن عايزة اقول لكم على احلى طريقة فعلا تاكلوا بيها الانجليش مافن، وهو انكم تحمصوه ويكون ذهبي كده ومقرمش من جوه، وتحطوا عليه زبدة ومربى. صدقوني دي احلى طريقة تاكلوا بيها الانجليش مافن. انا هنا بحب استعمل كمان مربى الفراولة، بتبقى طعمها حلو قوي معاه. هي دي كانت وصفتي الانجليش مافن، وازاي نقدر نقدمه باكتر من طريقة. بتبقى حلوة قوي لو عازمين اصحابنا على الفطار، او لو عندنا ولاد بتذاكر ومحتاجة حاجة سريعة. اتمنى ان وصفة النهاردة تكون عجبتكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا له لايك وتشتركوا في القناة. اشوفكم على خير في فيديو جاي ان شاء الله. باي باي.